اللهم أزدني في دعائك ومسألتك فاسمع لسميع بدعتك وأجب يا رحيم دعوتك وأكل يا غفور معسرتك فقم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وأسرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فكفتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من ذل وكبره تقديرها. الله اكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مزاد له في ملكه ولا منازع له في امره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عزمته. الحمد لله الذي فاشي في خلق امره وحمده زاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيد كثره الاداء الا جدا وكرما انه هو العزيز الوهاب. اللهم اني اسالك قليلا من قصرك مع حاجة بإليه عزيمة وغناك عنه قدير وهو عندي قصير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وستحك عن ظلمي وسترك عن كبري وعملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطأ وعمدي أتمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وأرفتني من إجابتك فسرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مذلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن التعني أتيت بجهل عليك ولعل الذي أتى عني هو خير لعلمك بعاقبة الأمور فلم أرى مولا كريما أصبر على أبد النعيم المنت علي يا رب إنك تدعوني فأولي أنت وتتحبب إلي فأتبخص إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك فأن لي تدهول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي وتفزل علي بجودك وكرمك فرحم أبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالك الإسباح دين الدين رب العالمين. الحمد لله على علمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قدير على ما يريد. الحمد لله خالق الخالق باسط الرزق فالك الإسباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا زهير يعازله فهر بعزته الأعزاء وتوزع بعزمته العزماء فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيب دينا أناده ويستر علي كل عورة وأنا أعصي ويعزم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعزيمة مخوفة قد قفاني وبهجة منيكة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد الساعل ولا يخيب آمنه. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي السائلين ويرفع المستضعفين ويزعم
مستكبريا يملك ملوكا ويستخلف آخريا والحمد لله كاسم جباريا مبير سالميا مدرك الهاربيا نجاهل سالميا سرخ مستسرخيا موزع الحاجات التالبيا مؤتمد المؤمنيا والحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانه وترجف الأرض وأماره وتموج البحار ومن يسبق في غمرته الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأبنك وسفينك وحبيبك وخيارتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالتك أفزل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأتياب وأدحر وأسنى وأقصر ما صليت وبركت وترحمت وتهننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وسل على علي أمير المؤمنين وسل على محمد وسي رسول رب العالمين أبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وسل على صديقة الطاهرة فاطمة السيدة النساء العالمين وسل على سيدي الرحمة وإمام الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة اللهم صل على محمد وسل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي اللهم صل على محمد حجتك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة قصيرة دائمة اللهم وصل على ولي أمرك الكائم المؤمن والعدل المنتسب وكفه بملائكتك المكرمين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم صل على محمد اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والكائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتزيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أسحر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتزل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والكادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما أرفتنا من الحق فحملناه وما كسرنا عنه فبلغناه اللهم أمم به شعثان واشعب به سدعان واردك به فتقان وقصر به جلتان وأعزز به زلتان وأغن به آئلان وأقص به أن مغرميا واجبر به فقران وسد به خلتان ويسر به عسران وبيز به وجوهان وفك به أسران وأنجح به طالبتان وأنجز به مواعدان واستجب به دعوتان وأعطنا به سعلان وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمنان
وأتنا به فوق رغبتين يا خير المسؤولين وأوسع المؤتين. اشف به ستورين وأزحف به قيس قلوبين واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وخيبة وليين وقسرة عدوين وكلة عتادين وشدة الفتانين وتزابر الزمان عليه. فصل على محمد وآله وأن على سارك بفتح منك تعجله وبسر تكشفه ونسر تعزه وسلطان حق تسهره ورحمة منك تجللونها وآفية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله